Quand même. اه. ما تعطينيش libre، اروح سيدي قول لي. صاير كان. تنازل لك انا كي تنازل لي خاطر على هذا PC، هاو قال لي PC راه دير حتى rendez-vous تما نقومو، ولكن ديرها فيه هبه، ومن بعد يعاود يجيني واحد اخر responsable يجي يرد لي الهبة تاعي، obligé يرد. نعطيك مثال، انا عشان ما نفتش مقاطعه، ما عنديش matériel، نجيبها من مؤسسة، نمشي لمؤسسة نقول لها اعطيني un PC، غدوه نبدل كيما بدلته، فاهمني؟ بصح رجع ال PC يقول علاه السجل يعني تاع الجرد، يعني في l'inventaire ما راش. درك حتى l'inventaire عنده قادر يديره عنده يسجل، بصح كي تروح للبلديه غادي تلاقي le don، لا عندك l'inventaire تاعو، voilà. كي غادي تمشي هذاك ال PC اللي راه ليه تاع البلدية، ماشي تاع مركز التكوين المهني، وهذا هو المشكل. دروك يا البلدية تتنازل لي عليه totalement، ولا نحاولوا حنا كمركز نجدوا وندعموا الورشة تاع السكرتاريا بحاسوب جديد ولا بحواسيب جديدة ان شاء الله. ان شاء الله.